تكتيك. مرحبا، انتم تسمعوا في حلقة جديدة من تيك تيك، ال rendez-vous نتاع high-tech. باهي يا سيدي بن سيدك، كنا كي نشريو تليفون جديد ويعلم ربي مين خذيناه ومين دبرنا فلوس ولا قداش قعدنا نلموا فيهم وحرمنا رواحنا من برشا حاجات اخرين. اعطيك تشري تليفون معتبر smartphone زاده، وساعات الفرحة ما تطولش ولا العشرة ما تدومش، سواء يسرق لك في مترو ولا car ولا تنساه في تاكسي ولا تنساه في restaurant ولا البقعة اللي صارت فيها. والمشكلة اللي فيها اللي ما يزيدش يضيع تليفون وال contactوات نتاعك وتصاور وكل ما هو effets personnels كل اللي يضيعوا. Impossible، تصور les vacances نتاعي، تصور l'anniversaire، كلهم ضاعوا. يا شنقول انا كتيت 700,000 باش ناخذ لك التليفون. Eh oui، اسال المجرب ما تسالش طبيب. عليه بابا، الطبا ما ضيعوش تليفوناتهم. ايش بيك؟ جماعة سامسونج خمونا في حكاية طيارة اللي هي anti-vol التليفونات نتاعهم. حاسيلو الجماعة عملوا réunion مع gradés كبار تابعين الداخلية والدفاع نتاع امريكا ومديرين les opérateurs téléphoniques نتاع امريكا زاده، وتفاهموا وعملوا accord اللي هو société سامسونج اللي عندها الحق باش تستعمل الوسائل الكل باش تعمل protection على التليفونات الكل. Il suffit juste تشري application اللي اسمها LoJack $30، يعني بفلوس نحنا تيح في 48,000. وال fonction تاع l'application هذايا يعني وقت اللي تسرق لك smartphone اللي شاريه من عند ال marque coréenne، dès que تقدم شكوى نتاعك لل marque و bien sûr الشرطة تقوم بالخدمة نتاعها. société سامسونج تاكتيفي l'application هذايا تبلوكي التليفون بالوقت في اي بقعة، حتى يبداش في pôle sud يتبلوكا، معناتها يتبلوك وتخلي الاستعمال نتاعو impossible حتى باش تحط puce اخرى. ناقص كان باش ينزلوا على الفلس ويترشق عليه التليفون. ونجم يعمل لك ال localisation تاع التليفون نتاعك، وكيما نقولوا احنا نتبعوا سارق الباب الدار. عسلامة خويا، انت سرقت لي تليفوني، رجع لي تليفون خير. و باز l'application هذيا باش تحرك مشاعر وروح المنافسة في les concurrents الاخرين، خاطر نعرفوهم جماعة ابل ما يسكتوش على حكاية هكا. اي تو planète تك تك وفات، وخلينا نرجعوا للعالم نتاعنا. ciao bye. تك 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 تك، كل يوم العب واربح مع تونيزيانا. وتوا مع تونيزيانا تنجموا تربحوا تليفون portable اذا تجاوبوا على السؤال هذا: شنو تنجموا تعملوا بال forfait فيسبوك Plus de تونيزيانا؟ ابعثوا IFM 1 كانت تنجم تنافيجي مع الفيسبوك موبيل مع الفيديو، ولا IFM 2 كانت تنجم تنافيجي على الفيسبوك موبيل في العالم الكل على 85 889. على IFM العب واربح مع تونيزيانا.